Bien sûr، وتوسع بالها معايا برشا، خاطر احنا رجال ديما نغلطوا ونساهم يوسعوا بالنا معاهم. عندنا العوج. ربي يفضلك ويخليك جيجي. والله يلزمنا كل نهار عيد حب. والله. والله. قسما بالله. تفكروا هكا حاجات. مازال عندنا تليفون ظهر لي، مازال عندنا مسابق. مسابق. عسلامة عسلامة. الله الله. لا لا شمع. عسلامة l'équipe الكل. يا مرحبا. جيجي صار عملتوا لي مؤامره. مرحبا جيجي. حبيت نقول bon صعيبة اللي نكون اليوم مستمعة مش قدام الميكرو، اما باش نحي كاسكيت الاعلامية باش نقول لنوفل، نقول له tu es un mari exceptionnel و un papa idéal. مش قاعدين نوسعوا في بالنا معاك على خاطر احنا بلاديك ما نساو حتى شيء. ربي يخليك انت لينا، خاطر ال côté الاخر اللي ما يعرفوش في نوفل، نوفل un papa idéal بالحق. باقي يسالوني يقولوا لي نوفل هكا يتلهي معاك بالصغار تجيهم البعثه، نقول لهم يا نوفل من يا وليد صغار صغار اياميت اعمارهم، يقسم معايا كل شيء. اما انا راجلك مانيش بوك جيجي. انا الاولاد. باهي. اما un mari exceptionnel بالحق. صاحب قبل ما يكون راجلي، صاحبي mon confident، اللي يعرفوا عليا ممكن القراب ما يعرفوهوش، نقعد انا وياه نوتتو بالسوايع وما يقلقش، au contraire هو اللي يوسع باله معايا، راه مش انا اللي موسع بالي معاه. ربي يخليك لينا. ربي يفضلك جيجي، ميرسي beaucoup. وكيفاش تعديت من غير ما تقول؟ مش المفروض تبعث لي تقول لي؟ انا حبيت نتعدى على خاطر تعديو des histoires d'amour ياسر محلاهم، قعدت نتبع من الاول معناها بالحق beaucoup d'émotions، محلاه témoignages متحقين هكا des déclarations d'amour كيما قلت يجينا من العرك والنكد والجو الكل، mais ça n'empêche في كل couple ما فما حتى couple idéal، باش ما نسوقوش الصورة المثاليه. راهو كيما تقول ماماتي ربي تفضلها، تقول لي ريت حتى كالعرك الصغير هذاك فاح ال couple، معناها كان كلنا باش نقعدوا كان الحب والغرام وكل راه نكذب عليك، il faut passer par des va et des. فاح مش لدرجة معناتها بلال ساعات بيته مرته لبرا ماهوش فاح. يا بلبل. مش مشكل مش مشكل. هذاك يبني، اما صحيح يقول في العروس الصحاح. حتى مسليني وجعني. حاجة اخرى جيجي، مرته تكلمه تقول له اجي افطر مثلا طيب اللوبيا، يولي ياكل معانا كسكروت ويمشي لمرته يقول لها راني ما فطرتش، ويعمل روحه ويفطر بالسيف. جيجي عندي حق ولا ما عنديش؟ لقينا الخبز تاع الكرسي. صحيح جيجي. راه نحن قويين نفيقوا بكل شيء. نعرف. ربي يفضلك جيجي انت، وربي يخليك ليا انت يعيشك يا جيجي، ربي يفضلك وربي يخليك ليا، وان شاء الله ديما هكا في forme واقفة معايا. يعطيك صحة ونحبك ونموت عليك. يا ربي يخليك. ميرسي جيجي. ربي يفضلكم. عايز على الدار جبت cadeau ولا هذا الكل؟ يا جي كل الناس ما هو dédicace. يا جيجي ومحليك جيجي. مش قلت لي ال dédicace خيرني من cadeau. ونفسك اليوم كما جبت. واضح جيجي. ربي يفضلك يا جيجي وربي يخليك يعيشك. Merci beaucoup. وفما غنايه نتاع حب عالمية انا باش نهديها جيجي والكلكم تهديوها للي.